متى يا عمي ما تقولي عيب عليكم. الرئيس شغال بكرامه، الرئيس نشتغل بكرامه. يا عمي ما تستحي جايب لي كومبليت مع الشرطه. عوف الكاميرا تعال على راسي. حبيبي وقفوا على باب الجواد مطالبين بحقهم، مذكرين بقول سيد الشهداء أبي عبد الله الحسين عليه السلام عن الكلمة حين قال كبرت الكلمة وهل البيعة إلا كلمة؟ ما دين المرء سوى الكلمة، ما شرف الرجل سوى كلمة، ما شرف الله سوى كلمة. أتعرف ما معنى الكلمة؟ مفتاح الجنة في كلمة، ودخول النار على كلمة، وقضاء الله هو الكلمة. الكلمة نور، وبعض الكلمات قبور، وبعض الكلمات اطلاع شامخ يعتصم بها النبل البشري. الكلمة فرقان ما بين نبي وبغي، بالكلمة تنكشف الغم. الكلمة نور ودليل تتبعه الأم. عيسى ما كان سوى كلمة، أضاء الدنيا بكلمات وعلمها للصيادين فساروا يهدون العالم. الكلمة زلزلة الظالم. الكلمة حصن الحرية، إن الكلمة مسؤولية. أن الرجل هو الكلمة، شرف الرجل هو الكلمة، وشرف الله هو الكلمة. ونحن جئنا لمن لا كلمة له، وأتيناك مستشفعين بك إلى الله، وقربناك بين يدي حاجاتنا لتسأل الله أن يقضي حاجتنا من الظالمين الذين ظلموا حقنا. هكذا هي عباراتهم، تدمي القلب وتجرح الضمير. فاكشف الكرب يا كاشف الكرب عن وجه الأسير. أسرى حرب الخليج الثانية يقدمون شكواهم بين يدي الجواد ليرفعها إلى الله بفرجه وبجاهه عند الله، فأن له عند الله مقاما محمودا. هاي البوابة اللي بوابة 9 هي رئاسة الوزراء، هاي المجاميع، هاي الإسرائيل. هذا الشخص هذا المرحوم عزيز علينا وأخ إلنا، كلينا وشربنا، وإحنا أغلبيتنا صرنا عائلة واحدة من خلال تجمعنا بعضنا. ولكن من سمع قرار الوائلي بقضيتنا ولد صاحة كل شيء ماكو، طقته جلطة ومات ليلة وضحاها. والله هذا بذمة من صاحب عيال صاحب بنات، هذا الشخص بذمة من بدون حقوق بدون راتب وبدون حقوق، لأنه يدور على حقوقه وسمع أخبار مو زينة. فقرة 9 ما ادري يسمونها، والولد طقته جلطة ومات. حامد مرزوق الأسدي الأسير الذي قتل صبرا، وهو متأملا توقيع رئيس الوزراء لينهي معاناة هذه الشريحة التي باتت من المآسي التي مرت عليها، لا تجد ضمانا صحيا ولا حكوميا ولا اهتماما على مستوى الإنسانية. والأسير حقوق ما مطينا، لابسين اسود عليه من يا حماد، وتم مناشدتك ووصلنا الى التقاعد، وقلت يا من سياده السوداني انه هاي الحكومه تنقليه، واجت هاي الحكومه كمل ما كمل الكاظم مبارك في حقنا على قرار 262 كاقراننا حرب العراقيه الايرانيه، وكتب القوانين الدوليه. قرار 1949 اللي ابرز الدول الموقع عليه هو العراق. احنا هسه هاي اللجان رفعتنا كتابنا للسيد رئيس الوزراء ليس على فقرات، هي و52 نائب بالبرلمان موجودين حاليا في هاي الدورة وهم كانوا في دورة الكاظمي، وقعونا على صرف حقوقنا على موازنة 23. شنو البدء؟ تجد لجنة تضيفنا على فقرات لا تخص الأسير، تخص معتقل وتخص سجين، ويذبونها برتبة الأسير.
ماكو حكي. هسه احنا لو باقين على حكومه الكاظمي كان استلمنا حقوقنا على قرارات وعلى الدستور وعلى قانون الاسير، لكن هسه انت يا سياده الرئيس جاي توصلك فقرات وجاي يضللونك بهذه الفقرات ليس خاصه بالاسير، خاصه بالسجين وخاصه بمعتقل. نسال الله التوفيق لك وان تنظر نظره ابويه. قصتنا اليوم معاناة 33 عاما أدت بمصرع ثلثي الأسرى، وخلفوا وراءهم الأيتام والأرامل، والثلة المتبقية هم المرضى والمعاقين وإصابات سرطانية وغيرها أثر الحروب التي أجريت عليهم. من هنا نقول ونوجه رسالة إلى المسؤول بأنها مسؤوليتكم، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فهذه الشريحة بقيت في ذمتكم وعلى مسؤوليتكم، فعلى المسؤول الاهتمام بهذا ومن الموضوع. تاريخ رجوعنا للأسر من 1991 نطلب الدولة العراقية حقوق الأسير، التقاعد والرعاية الصحية وقطع الأرض، كل هاي إن حقوق إنه، والدولة جاي تماطل واللجان جاي تماطل وظلمتنا. هاي اللجان أصدرت عينة مقررات غير دستورية وغير قانونية. هذا المنظر، هاي الشيبة على مدى 33 عام، بالله عليكم يعجبكم هذا المنظر. هاي الشيبة الكريمة تظاهر على مدى 13 سنة ولم تستجيبوا لحقوقهم. سألتوا على هؤلاء الناس أين كانوا؟ هؤلاء الناس هم اللي ضحوا من أجل البلاد والعباد. هؤلاء الناس هم اللي ضحوا من أجل الشرف والعرض والكرامة وقيم العراقية. هؤلاء الناس هم اللي رسموا خارطة العراق. هؤلاء الناس هم اللي دافعوا عن أهل العراق والعراق، ربوا الصغير والكبير. هؤلاء الناس اللي أفنوا شبابهم من أجل العراق وأهل العراق، قضوا حياتهم 13 سنة. المكلفية هو إفطار على حدود العراق، رجل تنفيذي مهني شريف عفيف نقي شجاع، انظرمت باسم الشجاعة. والعراق الآن من ينهاب، مع احترام وتقدير لكل الفئات، ينهاب من وراء هاي الشيبة الكريمة الطاهرة اللي دافعت عن أهل العراق وبلاد العراق وشرف العراق وحدود العراق. احنا شعب تعدادنا 55,000 نطالب حقوق شرعية قانونية أقرها القانون العراقي. الآن لم تستجيبوا لنا وتسوفوا معاملاتنا وتضيعوا حقوقنا. والله بذمتكم انتم وامام الله، الله جل شانه يقول وقفوهم انهم مسؤولون. ستنتهي الدنيا عن بكره بها وتسالون عن حقوق هذه العوائل، هذه العوائل الشريفه العفيفه اللي دافعت عن العراق واهل العراق. لم تستجيبوا لها ولا يوجد انصاف. لماذا المصري يستلم حقوق، السوداني يستلم حقوق، الفلسطيني كبار يستلم حقوق؟ السن شيبة انتهت أعمارهم، شارفوا على الانتهاء، ليس لهم معينا سوى الله، فجاءوا على أبواب السلطان ليخبروه بأنك مقصر في حق رعيتك. رحلوا وتركوا غصة في القلب، وتركوا رسالة إلى السلطان، وقالوا سنخبر الله أن فلانا ظلمني، رسالة مفادها أني انتظرت قلمك كثيرا حتى مللت من الصبر، وأنا أنتظر إلى قلمك متى يتحرك ضبيره ليمشي على الورق بحبره الأحمر. انتظرت وعيني إلى السماء وأنا أشكو الله ما أنا فيه. المتحدث باسم وزارة الخارجية، بيان المتحدث الرسمي زين في 25/2022. مطالب اللجنة للأمم المتحدة للتعويضات، انه هي توحب هذا القرار اللي العراق وقع عليه في زمن القرار الأخير لمجلس الأمن الأمم المتحدة، الذي يؤكد من جديد أن العراق أوفى بالتزاماته الدولية بتعويض جميع منح المطالبون بتعويضات من خلال لجنة التعويضات التابعة للأمم المتحدة التي أنشأت بال91 نتيجة غزو واحتلال صدام الغير مشروع للكويت. زين، يحيون الشعب العراقي. شو تحيون الشعب العراقي؟ يعني الشعب العراقي مظلوم، المصري والأردني والهذا جاي تعطونهم رواتب وحتى مصارف
بالدول المجاورة بمصر وبلبنان وبالهذا سويتوا مصارف، وهذا العراق كاتل الضيم حسوا عليه العلاج ما يقدر يشتريه. هسه يجي الظاهر كروه يداين هديا. زين ليش هيك يا رئيس الوزراء؟ انت تسمعنا ويا رئيس الوزراء، هذا توقيعك انت كنت تطالب بحقوق الاسرى، ليش هسه عفتهم؟ ليش هسه؟ شنو السبب؟ يعني بس استلمت المنصب مال رئيس الوزراء عفت الاسرى، عفت المظلومين، ليش هيك؟ يا عمي ما تقولي عيب عليكم. نريد شغال بكرامه، نريد نشتغل بكرامه. يا عمي ما تستحي، جايب لي قنبلة مال شرطة. كنتم على راسي حبيبي احنا شباب العراق. قنبلة مال شرطة، جايب لي قنبلة مال شرطة بطوقني بالشرطة. ليش عمي ليش؟ انا عراقي، انا اللي حاميت البلد انا حميته. جايب لي شرطه بطوقني بالشرطه. لك ما تستحي محمد السوداني، والله عيب عليك، والله عيب عليك. لك ليش عمي؟ ليش عمي ليش؟ سوينا شنو عمي سوينا؟ لك شويه احترم ذول العالم الشياب، ذول اللي قاتلوا 33 دوله. كل الأطراف المتضررة من حرب الخليج عوضها العراق وأعطاهم حقوقهم بالكامل، وأعلنت الأمم المتحدة شكرها للعراق على هذا العمل. أما بقي هؤلاء الشريحة الذين هم أضعف الشرائح وأتعبهم وأكبرهم عمرا وسنا، يتأملون الخير من أناس ذاقوا الويلات ولم ينصفوهم إلى اليوم. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. من أمام بوابة الخضراء لقناة الأضواء، كاظم الأمير.